واحدة صاحبتي لسه راجعة من العمرة. انا ما تخيلتش انها كاتبة كده بجد. يعني انا لما سافرت العمرة انا بصراحة ما قدرتش ان انا ادعي على اللي ظالمني قوي كده. يعني لما شفت الكعبة قلت ربنا يعني ان كنت اتظلمت يا رب هاتلي حقي، وما قدرتش اقول اكتر من كده. هي راجعة بتقول عاملة لها بوست مخصوص ان ربنا ينتقم منك على قد ما انت كنتي اذياني لمدة 12 سنة. والست اللي بتدعي عليها دي متوفية، ماتت. فلك ان تتخيل ان انت تموت وتسيب وراك في الدنيا حد بيدعي عليك، حد بقاله 12 سنة بيدعي عليك وراح عند بيت ربنا بيدعي عليك، وانت دلوقتي ميت مش قادر تطلب منه السماح. فما فيش حاجة في الدنيا تستاهل ابدا ابدا انك تعمل في نفسك كده او تعملي في نفسك كده. فارجوكم يا جماعة، كل من ليه مظلمة عند حد وكل من اذى حد، ارجوكم راجعوا نفسكم قوي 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 قوي. مش مستاهلة والله، مش مستاهلة. هي كاتبه ان هي لو بينها وما بين الجنه ذنبها يعني مش هتوافق. فربنا يعافينا يا رب.